شوفي لي النتيجة الحلوة. شوفي، اني مرة واحدة عندي بالاسبوع free، ما حارمة نفسي من الاكل، بس تلقائيا من اخذ ال balance قبل وجبة الاكل ب10 دقائق، من اريد اجي اكل بعد 10 دقائق اكل شوية واشبع. الفكرة انه من دون حرمان، انه اني اكل اللي اريده. لو الاكل كان دسم اقدر اكله عادي، ما اخاف انه راح اسمن، لا. يعني من دون حرمان، اكلي اللي تريديه، يعني ما تتقيدين: ها هاي الاكله لا، اذا اكلتها تسمني او لا. لا، تاكلين اللي تريديه، بس انت تلقائيا بس اخذتي ال balance، بس اكلتي شوي، حتحسين معدتك انملت، فخلص. فاني مو صار لي تقريبا شهرين ونص، 3 اشهر مستمرة على هذا الشيء، فمعدتي تعودت على كمية الاكل هاي. بعد هاي الكمية مو اكل شوي، خلاص احس بالشبع، تعودت معدتي على هذا الشيء. وحق الله لا قص معده ولا.